كان قلبي حديد وهش شوك ملون خدوش، الدنيا جابت لي الحزن فين مروح، معرفتش اكتب ايه كل ده ما يتوصفش. قلت هنام وهنسى الزعل بس سهرت عشان زعلت، وبدل ما اكتب انا كتمت محكيتش لاي حد، انا لوحدي في اي وقت باين كده اتقلبت جد. اظن خلصت كل اللي خفت منه حصل وصلت، قابلت كل زعله بجمله يلا دي هكملت. وما زعلت ايه اللي حصل قولي، الكون اتهز كله بيفرح حد ما يزعل، اشمعنى نزعل بس يعني هميل ومش هبان لك متني. انا حبيت اكون مع نفسي وخفت برضه اكون لوحدي، وبرغم اني الدنيا غيرتني معرفتش اذي حد بس اذتني. حصل كتير ضايقني وما تقليش ما تحكي، لسام لازمني زعلي والصداع نصفي. وازاي انساك لوحدي في 100 خناق، ادمنت ناس وده اللي ملوش علاج، معرفتش انسى وانام طبقت بالايام، محدش كرر السؤال لما ساله وقلت تمام. ازاي انساك لوحدي في 100 خناق، ادمنت ناس وده اللي ملوش علاج، معرفتش انسى وانام طبقت بالايام، محدش كرر السؤال لما ساله وقلت تمام. معجبتش ليه حصل ايه يعني اما حكيت، وقت اما زعلت دماغك جت في اقرب حيط، محدش هان عليا اشمعنى انا هنت. انا كنت بزعل قد ما ازعل بس برضه بصيت الكل، وتصدقي كنت غلوبة معاكي لو اني شقي. لما الدنيا هدت فيا استنيت انك تلحقي، لكن زودتي تخيلي زودتي الحزن زعلة غريبة، ما تقليش تهون الدنيا الا زعلة. وانت تصدق انا محدش حلف ليا وصدق، هي ماشية من غير حد بس برضه عايز ازعق، كلها بتطلع سكة وكله مثل انه جنبك. نفس الصوت بكل هدوء قال لي اتعود تبقى لوحدك، وفر سلامك وفي سكة السلامة. انا ما وصلتش انا لحد ولا وصلت لأي حاجة، كلهم فترات وكل فترة تسيب علامة.